بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في هاي وين باش نتعلموا مع بعضنا ال AI. كي نقول AI نقصد Data Science. Data Science بطبيعة includي Machine Learning و Deep Learning. أما باش تسألني قبل، باش تقول لي شكونك أنت؟ أنا tout simplement étudiant، قريت mastère de recherche في ال domaine هذايا وتخرجت الحمد لله، ومغروم بيه الحقيقة. donc قلت علاش ما نعملش channel وين نشارك فيها اللي نعرف. donc الهدف بتاع القناة هذه انه نتعلموا ال data science بالتونسي، وما تعرفش عليها من بعد ينجم واحد من ال community هذه يغير العالم. طموح كبير ياسر ما ينجم يصير. باهي، يقول قائل شنو باش نشوفوا في القناة هذيا؟ نحن ساهل برشا، باش نشوفوا حاجات كيما stats كان نستحقوا statistiques، وهذا السؤال اللي يسألوه برشا عباد: هل ال maths مهم باش تتعلم ال machine learning وال deep learning وال data science او لا؟ تو نجاوبوا على السؤال هذايا في فيديوهات اخرى. باش نشوفوا ال algorithms اللي نستعملوهم، par exemple كيما ال KNN، K-means، linear regression، logistic regression، decision tree، XGBoost، AdaBoost، random forest، ونجم نسمي منها للصباح الاسامي. من الحاجات الاخرين اللي باش نشوفوهم زاده هما ال feature engineering. feature engineering، feature selections، مهم الشيء هذا، hyperparameter. قول قال شنو هذا؟ هذا نستعملوه باش نتفاداو ال overfitting وال underfitting. تعال نشوفوا الشيء هذا شنو زاده وال under، تعال نشوفوه. حاجة أخرى عنا اللي هي أهم حاجة ذي deployment، كيفاش يصير متاع ال project هذايا. الكل يتسمى life cycle، سامحوني، cycle of a project، c'est ça. donc تقول لي انت انا كيفاش نجم توا نستفيد من القناة هذه وكيفاش نستعملها؟ ما عليك كان تنزل هكا ال bouton اشتراك او subscribe. بالطبيعة ماذا بينا تفعل لنا هكا الجرس باش تجيك notification كي نهبطوا فيديو جديدة. بالطبيعة كان عندك اقتراح والا راي حطه في comment. تحبش فيديو على حاجة معينة، تحبش نبدأ بحاجة معينة، تحبش نحكي على حاجة معينة. وكان عجبكم الفيديو عملوا like، شيريوها مع أصحابكم اللي تعرفهم يحبوا يتعلموا ال data science أما ما همش لاقين chaîne تونسية. وكهو نتوكلوا على ربي، الله المستعان، بقدرة ربي نعملوا حاجة مزيانة مع بعضنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.